أهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذه الشركة تبحث عن اليد العاملة بكندا، ولكن لازم يتوفر فيك شرط، وهذا الشرط متعلق بما يلي. هناك كما تروا هنا شركات كبرى تبحث عن يد عاملة، وإذا كنت مهتم فابق معي حتى آخر الفيديو لترى كيفية التسجيل على هذا الموقع والطريقة الاحترافية لملء هذه الاستمارة، والتي تجدونها في صندوق وصف الفيديو تحت العنوان مباشرة، فابقوا معي. في البداية سندخل هنا على الموقع كما ترون North West Company. في البداية أرجو أن تحفزونا بلايك وتشتركوا معنا في القناة ليصلكم كل جديد متعلق بالهجرة الشرعية، سواء كان دراسة، عمل، سفر أو إقامة بالخارج. إخواني أخواتي، هذه الاستمارة التي سوف تقومون بملئها والمتمثلة في خدمة المجتمعات الريفية والنائية بكندا، مناطق تقع في الشمال، في الجهة الشمالية الغربية بكندا، ثم تقومون بإرسال هذه الاستمارة إلى هذه الشركة المتواجدة في هذه المناطق الباردة، وهذه المناطق التي تعتبر أبرد المناطق في كندا، ولكن يوجد شرط واحد لازم يتوفر فيك. إذا تابع معي كي لا تفوت هذه الفرصة. هذه الشركة تبحث عن يد عاملة كما سبق وقلنا، كي تعمل وتسكن في هذه المنطقة، وإذا قبلت سوف يساعدونك كاين حوايج بزاف يساعدوك فيها، وأولها يتمثل في تعويض ممتاز يتمثل في حرية إنشاء متجر خاص بك، وهكذا تقدر تستقر أنت سواء كنت براسك ولا اون فامي، وتحصل على الإقامة الدائمة بكندا. إلا أن هذه المناطق قلنا باردة سورتو في الشتاء، أين تصل درجة الحرارة 20 إلى 25 تحت الصفر في الشتاء. في البداية لازم تكتب اسمك هنا كما ترون، وين كاين first name تكتب اسمك الشخصي، الاسم الأول،
ومن بعد last name nom de famille. هنا سي لو نون دو فامي الكنية تاعك الاسم العائلي. سيتي سي لا فيل المدينة وين تسكن. ثم تضيف ادريس ايميل لو كوريال تاعك كما ترون. ومن بعد وعلى لو كود بلوتو على الايميل تاعك لادريس ايميل لازم يتكون من الاسم واللقب وفقط. اي ما عنده لا رقم لا اشكال لا حروف لا رموز. الاسم واللقب. وكي نقول الاسم واللقب الاسم تاعك الحقيقي وليس ثم من تحت كاين ستيت ولا بروفينس. هنا المقاطعة تاعك ومع الكود بوستال تاعك. إلا ما تعرفوش دير في جوجل البلدية ولا المدينة اللي تسكن فيها ويخرج لك واحد الرقم ودخله هنايا. ثم نضيف رقم الهاتف هنا وين كاين موبيل. موبيل فون. ويكون رقم التعريف تاع الدولة ولا البلد تاعك. ثم هنا فون تليفون الفيكس هنا ليس مهم. ليس مهم تقدر ما ديروش كما ترون وين ما كاش لطوال هذه تمام ليس مهم. وفي التحت شوية تخير البلد تاعك هنايا. هنا لو بيي هاوليك يخرج لك تقدر الجزائر هاوليك تونس ولا أرجنتين ولا وين تسكن هاوليك الماروك ولا انت تخير البلد تاعك. فوالا. وهنا نوصلوا للأهم كامل وهو أنه كي تقدم لكندا لازم لك سيرة ذاتية كندية. هنا لازم ان سي في بروفيسيونيل وبدون ذلك سيكون جواب الرفض مباشرة. أي لو سي في مهم ومهم جدا. ولتقديم السيرة الذاتية لازم استعمال الفرنسية أو الإنجليزية. دونك نوريلكم كيف تعمروا لو سي في بروفيسيونيل لكندا ونشوفوا الشروط المذكورين في السي في اللي لازم تبعثوه. فابقوا معنا. كما قلنا لتقديم السيرة الذاتية لازم استعمال الفرنسية أو الإنجليزية كما راكم تشوفوا هنا. هاوليك هناك شروط مذكورين لازم يتوفروا في السي في تاعك. وأيضا هناك شروط لازم تتفاداهم. هاوليك الشروط اللي لازم يكونوا بالأخضر هنا. لازم تكون المعلومات صحيحة. لازم ما تكذب. لازم يكون ماشي طويل بزاف لو سي في تاعك. اسيي تكونوا داغن ما تديروش
لي زيرور فيه خالي من الأخطاء. ومن بعد هنا سو كيل فو ايفيتي، واش لازم تتجنب. هنا في الأدرس كوريال تاعك، الأدرس ايميل، يجب أن يتوفر على الاسم واللقب، ولا يجب أن يحتوي على أي أرقام أو رموز. هنا قلنا ديجا لازم يكون فيه الاسم واللقب تاعك وفقط. تجنب كل هذه المعلومات المتعلقة بالطول، الوزن، إلى متزوج أو أعزب، إلى كل العادات ولا المعتقدات الدينية ولا هذو كامل بلا ما تذكرهم في السي في تاعك. على الصورة داعا لا فوتو ديالك ما لازمش تظهر في السي في، بيان كو كاين بزاف دول يطلبوا هكذا لازم تكون فيها الصورة تاعك، بصح كندا لا. فوالا كل هاو كامل تيفيتيهم. هنايا اللي راهم بالبانو هذا غوج. هاويك الشروط اللي لازم تجنبهم. فوالا. بعد هذه الشروط ندخل هنا كونسبتور دو سي في. هنا باش ندير ان سي في بروفيسيونيل. كما ترون سانسكري كونسوفي ان سي في بروفيسيونيل. هناك 3 مراحل نتبعهم باش نعمر لو سي في تاعي وندير ان سي في بروفيسيونيل. هاوليك سيليكسيوني ان موديل. هنا لازم تخير ان موديل. ومن بعد رومبليسي لي شون فيد، تعمر كامل، تبدا تدخل الاسم، اللقب والتواريخ و كيما تاريخ الميلاد، كيما المعلومات كامل المتعلقة بك. وهنا بيرسوناليزي فوتر سي في. هنا لازم تدخل المعلومات تاعن على الحوايج متعلقة بك، كيما الاكسبيريونس اللي عندك، ولا الشهادات ولا وهكذا تكون عندك سيرة ذاتية، سي في بروفيسيونيل. هنا بعدما انتهينا من مرحلة من السيرة الذاتية وملئها كامل، نروحو هنا وين كاين وين يبان لكم هنا زرق، ونقوم بتحميل السيرة الذاتية والتي قد تم وقد أتممنا منها من إنشائها. ومن التحت هناك يسقسيوك كيفاش تعرفت علينا، وندير مثلا هنا إلى راديو ولا من الانترنت ولا هنا تدير وين سمعت بهم. ندير مثلا فيسبوك ولا عبر ان سيت انترنت ولا كاين بزاف. وثاني حاجة يزيد يقولك إلا تعرف كاش واحد خدام
في هذه الشركة هنايا وتكتب ناو. هنا تكتب ناو، أو تقدر داغا ما تجاوبش أصلا. ومن بعد كاين سؤال واحد آخر: إلا خدمت في هذه الشركة من قبل، وهنا بيان سور تكتب داغا نو. هنا بيان سور رانا نحوسو على الخدمة وجامي خدمنا في هذه الشركة. ومن بعد إلا عندك كاش واحد يخدم في تلك الشركة لازم نضيف السيرة الذاتية هنايا من التحت. لكن المهم كامل هو السي في تاعك هنا الفوق هنايا، وبالك تغلط تدير السي في تاعك من التحت هنايا. لا لا، هنايا إلا كاش عندك واحد فاميلتك ولا يخدم في الشركة هذه تدير لو سي في تاعو، سينو تدير غير السي في تاعك هنايا الفوق وخلاص. وهذو الأمور كامل تقدر ما تعمرهمش، تدير السي في تاعك وهذو زيادة كامل بلا ما تديرهم، وتجاوب هنايا. هنا وين كاين لي زيطوال هذو لازم تجاوب عليهم. هل أنت مؤهل باش تخدم في كندا؟ هنا دير لا، بيسك ما عندك لا تأشيرة لا إقامة ولا جنسية. وثاني يقول لك إذا سبق وخدمت في هذه الشركة، تدير داون لا، أنت تبحث عن عمل، ثم تنزل إلى هنا وتقوم ب كوشي، دير كوشي هنايا في 3 هذا ضروري باش توافق عليهم. وأخيرا تقوم بإرسال هنايا، تقوم بإرسال. وهنا نكون قد كملنا التسجيل على هذا الموقع، وكل هذه الروابط كما العادة تلقوها في صندوق وصف القناة هذا الفيديو من تحت العنوان مباشرة، وين كاين واحد السهم صغير هكذا، وتكليك عليه ويفتح لك. ما تنساوش تدعمونا باللايك وديرونا ابوني، ونقول لكم الى فيديو واحد اخر ان شاء الله، وسلام.